ماشي، ان شاء الله بكره بسلمك البيت. السلام عليكم. نعم معلم. ابني بتخبر كل المستأجرين الموجودين عنا اعتبارا من 1/1/2025، بتقول لهم صار اجار البيت $500. معلم بس $500 مو زيادة كأنه؟ اللي ما عجبه قول له بدي المفتاح. طيب طيب ماشي ماشي، الله معك. السلام عليكم. ولك هذا البلد بلدك، لو طولت لو قصرت بلدك، لو اخذت الجنسية الاجنبية بتضل هالبلد بلدك، ولك ذكرياتك فيها، طفولتك فيها. احمد، احسن ما تتم بالغربة، امشي ارجع معي على سوريا، والله بلدنا وبلدكم واحد. ليش مين قال لك انا بدي اضل هون بالغربة؟ رجعنا فلسطين وإن الله ما بنسانا. الله يفرج عليكم يا رب وتخلصوا من هي الحرب على خير وسلامة بجاه حبيب محمد. امين يا رب، الله يسمع منا. الله ما في اكرم منه. ها هي مكتب العقارات. الو، وعليكم السلام، اهلا محمد. عم اقول اتصل فيني صاحب البيت وقال بده يرفع الايجار من 300 ل 500، بتعرف قال كل شيء غلي يعني. طيب قول له لصاحب البيت بيقول لك بنستأجر عمر، خليه يأجره ب1000 دولار، يسوى أكثر من هيك، بيته حلو ما شاء الله. حضرتك رح تطلع من البيت يعني؟ على كل حال أنا جاي لعندك هلا على الطريق، بدي أسلمك المفتاح، يا ريت تسلمني التأمين، بدي أرجع على سوريا. طيب وأحمد فلسطيني؟ أحمد بده يرجع على فلسطين على بلده. ماشي، السلام عليكم. مع السلامة، الله معك. الله ينعلكم، عم تستغلوا الناس بكل وقت. رح يرجعوا على سوريا. نيالهم. خليني اتصل بخالد. الله يعطيكم الف عافية يا ابو سعيد. لك اهلين ابو الروب، اهلين بالحبيب، الله يحفظك يا رب، الله يكرمك. عم قول اتصل فيني صاحب البيت وقال بده يرفع الايجار من 300 ل 500. لا تغلوا الايجار؟ لا خاي لا، انا جبت الورشة وعم بعمل اعاده تهيئة للبيت كامل ان شاء الله، وساعة بخلص، ساعتين بالكثير تسلم. لا خاي رجع حلب. إيه طيب طيب ما في مشكلة. مهما غاب الحق بيرجع، مهما غاب الحق بيرجع، والكلام الباطل عالحر بيوجع. هلا عموري، فوت خويي عند البلد نحكي جوا. لك ايش هالدخنة، ايش عم تسوي؟ عم بصلح البيت. الله يعطيكم العافية يا شباب. راجعين على سوريا؟ بهالسرعة هيك؟ بس ما صار لها خلصانة الحرب فترة قصيرة كله رجعان. اخ على حلب وعلى حلب. خير ايش صاير معك؟ وشك مع بعضه. لك ما في شيء، بس جيت بدي اودعك، مسافر لانه نازل على حلب. لك ايش هالصدفة الحلوة يا عموري؟ كمان انا نازل على حلب، عم صلح البيت مثل ما انك شايف وبدي اسلمه اياه ونازل على حلب. والله انا كنت مفكر حالي جاي اودعك، هذا هو يا ابو وليد، نحن وجعنا واحد. على كل حال بدي اطول عليك، انا طالع كمل اغراضي، عم طبق شناتي وانت كمان خلص، خلينا ننزل على بكير. اتكلنا على الله اخويا ابو عقيل، خلص ننزل سوا ان شاء الله. بتعرف انا اخذ البيت مفروش، ساعتين زمان بخلصوا الشباب، بشطب بسلموا مفتاح البيت وانت رايح. وتسألني من أين أنت؟ أنا من حلب، أنا من حلب، بلاد الأصل والنسب. أحمد تعال عندي شوي. أحمد أنت هذا الأسبوع كم يوم غايب؟ غبت يومين واخذت اذن ساعتين لانه اخذت امي على المستشفى. خير ايش في معلم؟ يومين وساعتين. الساعتين انساهم ابني. يعني 1500 ابني، هي 3500، والله يعطيك العافية. بس معلم لسه في يومين للحساب، ليش الله تعطيني المصاري؟ ما فهمت عليك، وشو يعني الله يعطيك العافية؟ ابني ما بخبي عليك، لهون وحاج، انت لا عندك إقامة ولا عندك إذن عمل. الله يعطيك العافية. شلون يعني الله يعطيك العافية؟ بشتري كيلو بندورة أنا؟ ابني من الأخير لا توجع لي راسي، الله معك، أنا سوري ما بدي أشغل. ما تشغل سوري قلت لي، ليش ايش بس سوري؟ عم بشتغل وعين الله علي وما قصرت معك بمرة وحدة. على كل حال في الله. بدي اخذ جاكيتي. روح ان شاء الله كده. لو بعرف بدك كنت دعيت عليك، بس في الله بياخذ لي حقي يا ظالم. دربي يسد ما يرد، الله معك. اخ على السوري وعيشة السوري. وما نسيت شي خاي؟ لا لا ان شاء الله كلها بشنطة باذن الله. ايه تمام يلا. شباب لوين رايحين؟ لك حلب حلب، لك سوريا تحررت. حلب حلب يالون رايحين على حلب. وبقلبي حسرة ونظرة يم المحبوب، يهديني أغلي ولبي دايما مسبوق. آخ على حلب. يا مرج دابق غذ السير قد أزفت أيامك البيض إن الروم تضطرب. يا مرج دابق غذ السير قد أزفت أيامك البيض إن الروم تضطرب. هنا الشآم هنا الشهباء قد نفرت أبطالها الصيد للإسلام قد غضبوا. هذه ملاحم جند الله أرخها صوت الرصاص وليس الشعر والخطب. وتسألني من أين أنت؟ أنا من حلب، أنا من حلب، بلاد الأصل والنسب، بلاد ترابها ذهب. أنا من حلب، أنا من حلب، حضارة المدن والعرب، أرض الثقافة والأدب.